السعر انت لما تسمعه انا عايز اقول لك انت ممكن تطلب ال10 كلهم مره واحده. هنجرب دلوقتي ونشغل معاكم. جايب لك النهارده مفاجاه من مفاجات شركه ميم، واهم حاجه الضمان. بتشتري من مكان موثوق هتاخد المنتج ونفضل معاك ضمان سنه من شركه ميم. ميزان ليزر 2 خط ماركه برايد لايون، حاجه ما شاء الله محترمه جدا. 2 بطاريه، شايف حجم البطاريه عامل ازاي، والشاحن بتاعهم بيجي في شنطه، شايف الفوم تحافظ عليه. الميزان ده معمول عليه عرض لمده يعني مش عايز اقول لك اللي هم 3 ايام، وكميه قليله جدا، هم حوالي 10 موازين، فيا تلحق يا ما تلحقش. السعر انت لما تسمعه انا عايز اقول لك انت ممكن تطلب ال10 كلهم مره واحده. هنجرب دلوقتي ونشغل معاكم. شايف ما شاء الله زي ما انتم شايفين اهو. شايف الجوده، حاجه بسم الله ما شاء الله. وريهم بقى، قرب بقى هنا معايا على الميزان، معمول عليه عرض لمده 3 ايام بس زي ما بقول لك. ولو هتاخد بقى، شايف الحامل بقى، حاجه بتاخدها بضمان المركز الالماني وضمان سنه من شركه ميم. حامل محمل تقيل زي ما انت شايف، 1.60 سنتي مش 1.5 متر. ده بكام الحامل لوحده؟ ده ب 490 جنيه. الميزان انا مش هقول لك سعره عشان سعره مفاجاه. ولو عايز بقى حامل 3 متر زي ما انت شايف، نقفل ده الاول. حامل 3 متر يرفع معاك لحد السقف زي ما انت عايز. وسعره بكام بقى؟ سعره برضه مفاجاه. خليها مفاجاه، خلي الاتنين مفاجاه. ولو هتاخد ده او ده او ده او ده هعمل لك عليهم خصم قوي جدا. شركه ميم بتدلع على العملاء بتاعتها. وما تنساش شهاده الضمان. حامل ما شاء الله زي ما انت شايف. الحق اطلب دلوقتي. ميم، خليك في السليم.